شوفان صحي ببسكويت اللوتس، والطعم شي خرافي. وصدقني اذا انت من الناس اللي ما تحب الشوفان فبعد هاي الوصفة راح تغير رايك. جرب وادعيلي. طبعا بس باوع لي للقوام هنا شلون خرافي. كل اللي راح نحتاجه هو شوفان مطحون او شوفان العادي تقدر بنفسك تطحنه. انا جالس استعمل بهاي النوعية. اكيد 4 قطع بسكويت لوتس، جاي اراويك اياه خاف ما تعرفه، يعني من هاي النوعية اكيد تعرفه، فيعني خاف ما تعرفه فهو هذا. المهم لبن يوناني او اي نوع لبن خالي الدسم، واكيد حتى تكون عالية بالبروتين احنا راح نستعمل بروتين من شركة MBN. هنا جاي استعمل طعم الموز، حليب خالي الدسم، وشكر ستيفيا هنا نسيت اذكره. المهم هسه نجيب لنا فد طاسه مرتبه، حركات سريعة. هسه نخلي 40 غرام شوفان مطحون، او مثل ما قلنا شوفان نفسيته نطحنه. بعدها نسوي لنا مسحه بساعة حتى شنو يبقى المكان نظيف. هسه نضيف اللوتس لين هو السر كله هنا، راح يغير طعم الشوفان نهائيا. بعدها نخلي scoop واحد بروتين من شركة MBN. انا جاي استعمل طعم الموز، الموز وين اللوتس يعطينا طعم شي wow. هسه نخلي شوية محلي ستيفيا، خاشوقه لبن يوناني، وشوية نضيف بالتدريج الحليب خالي الدسم. هسه نحرك بهذا الشكل. ومثل ما قلنا اذا انت وصلت لهنا وبعدك ما مسوي اشتراك فراح سوي اشتراك وفعل الجرس. خلينا نكمل لك هنا الوصفة وانت سوي الاشتراك. بعدك جاي تراجع اسوي اشتراك ما اسوي، راح امل لك، انا راح ابقى بس افرفر بالماء. بعدك ما مسوي ها. المهم من يصير بهذا القوام نخليها هسه بالثلاجه الثاني يوم او اقل شيء 4 ساعات، حتى شنو الشوفان وي اللوتس وي البروتين يعطينا طعم wow. بعد 4 ساعات انا هنا راح اخلي فوقها كريمة light، اذا ماكو light تقدر تستعمل كريمة عادية بس خلي شوية لا تكثر. ما ترضى تطلع؟ لا هسه طلعت. المهم بشكل دائري هنا، وبعدها نجيب قطعتين لوتس حتى تكون عندنا هم زينة وهم بنفس الوقت تعطينا هذا القرمشه مال اللوتس من فوق. واكيد دائما السعرات راح اذكرها اما تكون بالفيديو، واذا ما لقيتها على نفس الفيديو راح تكون اسفل الفيديو. باوع شلون هنا جاي ارتب اوقفي عاد. طبعا هي راح توقع باخر ورا التصوير، انا متاكد راح توقع لانه شايفها قبل لا جاي اسجل الصوت بعدين. ايباه طعم wow. المهم باع الشكل شلون صارت. طبعا هيك راح تكون جاهزة، واخراي الوسخة هيك راح تكون جاهزة، وعلينا وعليكم بالعافية. خلينا هسه استمتع وانت سوي اشتراك للقناة لا تنساه، واودعناكم وان شاء الله نلتقيكم في فيديو جديد.